إذا مرحبا بكم في هذا لا فيديو جديد اللي غادي نشوف فيه إن شاء الله الحالات اللي يقدر يسيزي فيها لو ميتر دوفراج لا كوسيون بروفيزوار ديال المتنافس. كاين بزاف ديال الحالات غادي نحاولو نشرحو كل حالة، وبيان سور غادي نحاولو نعطيو دي زيكزامبل باش الناس يفهموا هاد الحالات هادو، انهم يتفاداو يوقعوا في هاد الاسباب اللي كتخلي لو ميتر دوفراج انه يسيزي الضمان المؤقت ديال المتنافس. اذا قبل ما نذكروا الحالات اللي كاينين، وكما قلت غنبازيو على الارتيكل ديال الارتيكل 18 المادة 18 ديال CCAJT 2016 هي اللي كتعطينا الحالات، وكاين في توتال انفيرون 4 ديال لي كا. غادي نحاولو نشرحو كل وحدة كما قلت ونعطي دي زيكزامبل. الوغ قبل ما نبدا في هاد الحالات هادو لي تانديسبونسابل باش ندير واحد التقديم على الضمان المؤقت. اشنو هو الضمان المؤقت، فين كيكون، يعني باش الناس يفهموا on situe pour situer les choses. اذا الضمان النهائي هو واحد المونطون كيطلبوا لو ميتر دوفراج. هاد المونطون يعني ما محددش في القانون، يعني إلي ليسي à l'appréciation ديال لو ميتر دوفراج. يعني لو ميتر دوفراج هو اللي كيحدد هاد المونطون، و جينيرالمون كيكون autour de 1,5% ديال l'estimation administrative ديال لابيل دوفر. يعني ما كاينش شي طو سبيسيفيك ديتيرميني بار لا لوا، وكما قلت il est laissé à l'appréciation ديال لو ميتر دوفراج. وكلما كنلقاو ليستيماسيون ديال المارشي طالعه، كلما كنلقاو لا كوسيون بروفيزوار طالعه. اذا فلو ميتر دوفراج هو اللي كيحدد هاد المونطون هذا، وكما قلت إلي autour de 1,5% حتى 2% ديال ليستيماسيون ادمنستراتيف. سا ديبون دو شاك متر دوفراج. اذا الضمان النهائي الضمان المؤقت لا كوسيون بروفيزوار، يعني كنجيبوها من عند لا بنك، كنديروا واحد لا دوموند لا بنك وكتعطينا هاد لا كوسيون بروفيزوار. ولا كوسيون بروفيزوار كما كتعرفوا كما كيعرف الجميع il fait partie des pièces qui constituent le dossier administratif. يعني الملف الإداري لو دوسي ادمنستراتيف فيه جوج ديال لي بيس باردون با بلوس. فيه لا كوسيون بروفيزوار وفيه لا ديكلاراسيون سور لونور، تصريح بالشرف. وهنا جو في ابيل للشركات اللي كيعطيو لاتيستاسيون فيسكال مع لي ستاتو مع لاتيستاسيون ديال شيخ دافير في لو دوسي ادمنستراتيف، راه ما بقاوش كيتعطاو. يعني المشرع يعني باش يسهل وليت بسيط يعني مسطرات الصفقات العموميه للمتنافسين، انهم خلى ليهم غير جوج ديال لي بيس في لو دوسي ادمنستراتيف، ولي بيس الاخرين ما كيجيبهمش المتنافس حتى كيدي المارشي، يعني كيكونوا في لو كومبليمون دو دوسي ادمنستراتيف. هنا كنعاود نذكر بلي الملف الاداري فيه جوج ديال لي بيس، فيه الضمان المؤقت وفيه التصريح بالشرف، جوج ديال لي بيس با بلوس. وكاينه اون اوتر بيس بالنسبه للناس اللي داروا جروبمون تجمعات، اللي هي لا convention de constitution de groupement.
هذه كتكون في الحالات اللي كيكون ان جروبمون كيزيدو على الضمان المؤقت والتصريح بالشرف لا كونفونسيون دو كونستيتيوسيون دو جروبمون. هاد لا كونفونسيون هادو كيكونوا جوج ديال الشركات ولا ثلاثه الشركات اتفقوا انهم يديروا ان جروبمون سوا كونجوان سوا سوليدير، وكيديروا هاد لا كونفونسيون اش كيكون فيها لي كوردوني ديال دوك جوج شركات ولا ثلاثه الشركات سا ديبون، كيحددوا فيها شنو هو لو مونداتير ولا كنسميوه لو مونداتير ولا لو شيف دو فيل، و كيحددوا اشنا هما يعني كيقسموا العمل بيناتهم. يعني هاد لا سوسيتي غدير هاد الحوايج هادو، وهاد لا سوسيتي غدير هاد الحوايج هادو، و بيان سور كيكون فيها لي كوردوني بونكير، ها فين غنتخلصو كيكون فيها لو ريب، كيختاروا واحد لو ريب. هادي هي لا كونفونسيون دو كونستيتيوسيون دو غروبمون، يعني هادي كتكون في لو دوسي ادمنستراتيف في لو كا ديال لو غروبمون. ابار سا راه جوج ديال لي بيس اللي كاينين كيما قلت. وكما سبقت درت واحد لا فيديو على اسباب الاقصاء في لو دوسي ادمنستراتيف او نيفو ديال لا كوسيون بروفيزوار. كاينين 4 اسباب ديال الاقصاء. هو لوبجي الا ما كانش كونفورم في لا كوسيون، وكاين لو مونطون الا كان انفيريور au montant demandé par le maître d'ouvrage، ولا الضمان المؤقت إلا فيها شي ريزيرف ولا دي ريستريكسيون، ولا إلا المتنافس ما عطاش لا بيس ديال لا كوسيون بروفيزوار اوريجينال، إلا ما عطاش لا بيس اوريجينال. انا تاني كنحل واحد القوس بالنسبه للناس اللي كيديروا لا سوميسيون الكترونيك، فهما ما كيعطيوش يعني كيسكانيو غير لوريجينال. و بزاف ديال الاخوان كيطرحوا السؤال واش لو ميتر دوفراج يقدر يسيزي واحد لا كوسيون ديال واحد المتنافس اللي شارك الكترونيا، يعني الدوسي ديالو دار لا سوميسيون الكترونيك. الجواب هو نعم. يعني راه واخا درتي لا سوميسيون الكترونيك وقعتي في الحالات اللي غنذكرو اللي يقدر يسيزي فيها لو ميتر دوفراج لا كوسيون بروفيزوار، راه ديك الساعه كتكون يعني كيكون التواصل ما بين لو ميتر دوفراج و لا بنك ديال المتنافس وكتسيزا ليه لا كوسيون بروفيزوار. اي دايوغ اليوم كاين واحد النقاش مفتوح على انه جميع يعني الكوسيون بروفيزوار انهم ما غاديش يتقبلوا، يعني ما غاديش يتقبلوا الا بواحد رفع اليد، اون مال لوفي اللي يعني كياخذها المتنافس من عند صاحب المشروع واخا دار يعني الاداء الالكتروني. يعني كان واحد النقاش انهم يجينيراليزيو هاد لوبيراسيون هادي، يعني اي كوسيون بروفيزوار ما كتليبيراش الا بلا مال لوفي، كتاخذها من عند يعني صاحب المشروع، باش يعني حيت كاين واحد الاشكال في هاد لا سيزي ديال لا كوسيون ديال شي واحد سوميسيونا الكترونيك. اذا كاين واحد النقاش مفتوح حول هذه القضيه هذه، لانه سول لي كوسيون بروفيزوار اللي تخداو من عند لا سي دي جي تريزور هما الان اللي كدار لهم لا مال لوفي. اذا من هنا للقدام يعني كاين واحد الاراده انه جميع لي بنك جميع لي كوسيون ديال جميع لي بنك غادي يحتاجوا اون مال لوفي باش يتليبيراو. اذا كانت هذه واحد المقدمه على لا كوسيون بروفيزوار. دابا غادي نشوفوا الحالات
اللي يمكن يسيزي فيها لو ميتر دوفراج لا كوسيون بروفيزوار. وغادي نحاولوا نشوفوا الارتيكل، غادي نحطوا الارتيكل 18 قدامنا ديال سي سي ا جي تي 2016، وغادي نحاولوا نشرحوا يعني كل حالة بوحدة. يعني الحالة الأولى اللي كيتحدث عليها الارتيكل 18 هي si le concurrent retire son offre pendant le délai de validité des offres. اش كيعني هادشي هذا؟ يعني الى المتنافس سحب الدوسي ديالو في مدة صلاحية العروض، كتكون اشنا هي مدة صلاحية العروض؟ مدة صلاحية العروض كتبدا من يعني من فتح الأظرفة، يعني تاريخ فتح الأظرفة، وكتمشي 75 يوم، 75 جور، 75 jours à partir de la date de verture du prix. يعني الى هاد المدة هادي المتنافس كتب لو ميتر دوفراج وبغى يغوتيغي الدوسي ديالو، لنفرض ان واحد الكونكورون يعني هو لو موان ديزون، هو اللي عنده لوفر لا بلوز افونتاجوز، وكتب يعني كتب ليه لو ميتر دوفراج باش يجوستيفي لي بري بور كومبليتي لو دوسي ادمينستراتيف. ولا ريبونس ديال لو كونكورون ما بغاش باقي يخدم، يعني كتب لو ميتر دوفراج قال ليه ودي راه ما يعني il exprime son désistement. يعني هنايا لو ميتر دوفراج كيسيزي ليه لا كوسيون بروفيزوار كيديها لي. دونك وإلا فات 75 جو من تاريخ فتح الأظرفة ولو ميتر دوفراج ما قدرش يدير واحد لو شوا انه يحدد نائل الصفقة، راه لو كونكورون يقدر يعني يطلب من لو ميتر دوفراج يليبيري ليه لا كوسيون الى دغوا الى فات 75 جو ولو ميتر دوفراج مازال ما اختار نائل الصفقة، يعني تقدر انك تطلب يعني تليبيري لا كوسيون بروفيزوار. لماذا؟ لانه فات 75 جو اللي عطاه القانون، اللي هي تاريخ يعني لا دات دابروباسيون، سكون ابيل لا دات دابروباسيون. الى فات 75 جو لو ميتر دوفراج اشنو كيدير؟ يعني جميع المتنافسين اللي شاركوا في واحد لابيل دوف في طلب عروض كيكتب ليهم لو ميتر دوفراج، كيصيفط ليهم واحد لا ليتر سكون ابيل اون ليتر دو مانتيان دو لوفر، يعني كيصيفط ليهم واحد لا ليتر وكيقول لهم واش بغيتو مازال يعني فون مانتوني هاد لوفر ديالكم. والناس اللي جاوبوا بوي كيبقاو في المنافسه، والناس اللي ما بغاوش راه كتليبيرا ليهم لا كوسيون بروفيزوار. اذا هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه هي si l'attributaire refuse de signer le marché. إلى نائل الصفقة يعني كتب ليه لو ميتر دوفراج باش انه يحضر باش يسني لو مارشي وما بغاش، يعني هذاك اللي دا المارشي ما بغاش يسني لو مارشي، refuse de signer le marché. فهنا
هادي باينة لو ميتر دوفراج كيسيزي ليه لا كوسيون بروفيزوار و كيديها. Si le titulaire refuse de recevoir l'approbation du marché qui lui est notifié dans le délai fixé par l'article 153 du décret ديال les marchés publics ديال 2013. يعني l'approbation du marché كما قلت كيجي la date ديال l'approbation هي 75 jours à partir de la date d'ouverture du prix. إلا فات 75 jours كما قلت و لو ميتر دوفراج مازال ما دار واحد لو شوا فكيصيفط واحد لا ليتر دو مانتيان. لنفرض ان l'approbation du marché يعني صيفطو لو ميتر دوفراج في لي ديلي 75 jours l'attributaire. غالبا هاد l'approbation du marché كيجي با اوردر دو سيرفيس، غالبا كيجي با اوردر دو سيرفيس. ف الا ما بغاش يتسلمو المتنافس فكيكون يعني لا confiscation ديال لا caution provisoire ديال l'attributaire. يعني الحالة الرابعة والأخيرة اللي كيتحدث عليها الارتيكل 18 ديال CCAGT 2016 هي ديال لا caution définitive إلا ما دارتش في لي ديلي. أشنا هما لي ديلي؟ هو 20 يوم بالنسبة للصفقات الأشغال و 30 يوما بالنسبة للصفقات ديال الخدمات. وغالبا صفقات التوريدات بزاف ديال لي ميتر دوفراج كيدخلوها في CCAGT يعني حتى هي 20 يوم. هاد 20 يوم كتبدا من لا دات دو نوتيفيكاسيون دو لابروباسيون دو مارشي، يعني الا ما جابهاش في 20 يوم ولا في 30 يوم يعني le maître d'ouvrage il procède à la confiscation ديال la caution provisoire. دونك كاينين ربعة الحالات اللي تحدثت عليهم من الارتيكل 18 ديال CCAGT. كنتمنى انني بسطت الامور شويه، واخا هادشي شويه معقد. اذا كنشكركم بزاف والى فيديو لاحق ان شاء الله.